نشوف مع بعض السؤال ده. واحدة pregnant عندها 28 سنة diagnosed بأن عندها gestational hypertension، ودي مهمة في الحالة دي أقول لكم ليه دلوقتي. الحقيقة she presented في الأسبوع ال 32 ببين في الأبدومين abdominal pain، والبلس كان عالي أهو 115، blood pressure 100 على 60، داخلة في شوك، وهيموجلوبين كمان إيه واطي قوي. دي حالة ايه؟ هيموريج حاصلة وداخلة في شوك والهيموجلوبين بيوطى. يوترس كان 32 to 34 weeks. بس اهم كلمة ايه؟ تونيكالي كونتراكتد. وانس لقيت تونيكالي كونتراكتد يوترس، واحدة بريجننت وداخلة في شوك بالمنظر ده، وبالذات لو هيستوري اوف جيستيشنال هايبرتنشن بيزود الانسنت بتاع حاجة اسمها الابرابتيو ايه بلاسينتا. فتونيكالي كونتراكتد يوترس مخ يروح على الابرابتيو ايه بلاسينتا، اللي هي تيبيكالي بتعمل ايه؟ ديستريس جامد قوي على الفيتس، فكان ابسنت فيتال هارت ساوندز، يعني واصله مرحله ايه؟ عنيفه، يعني داخله الست في شوك وهيموريج حاصل وفيتال هارت ساوندز مش مسموعه، تاكيكارديا، هايبوتنشن. الفكره في الابرابتيو بلاسينتا بنفكر دايما في احتمالات بليدنج، دي دايما اللي تيجي في بالنا، ولكن هنا ما كانش فيه بليدنج. هو هنا الممتحن عاوز ينوه لنقطه معينه. هي طالما ذكر لي الشكل ده، يعني بريجننت وداخله في شوك وفي جيستيشن هايبرتنشن هيستوري، تونيكالي كونتراكتد يوترس، absent fetal heart sound, there is abruptio placenta، يعني 99%. الفكره ايه؟ ان هو قال نو بليدنج سين عشان ينبهنا لحاجه اللي هي ايه؟ في حاجه اسمها ريفيلد وكونسيلد ابرابتو بلاسينتا. فالكونسيلد ديت ما بيبقاش ايه الاجابه اهي، اللي هي ما بقاش فيها بليدنج خارجي. يعني لو نشوف رسمتها كان في الريفيلد اهي والكونسيلد مستخبي الدم، لكن الاعراض وجود تونيكالي كونتراكتد يوترس خلاص بيخلص الكيس مع الشوك، مع الفيتال ديستريس الجامد، جيستيشنال هايبرتنشن ده بريدisposing فاكتور. كل دي مش هستنى لازم بليدنج قدام عينيا، ممكن تبقى كونسيلد ابرابتو بلاسينتا زي ايه الرسمه دي او الصوره دي كده. Which one of the following، ده سؤال آخر، which one of the following investigations is specific for non-alcoholic steatohepatitis؟ طبعا الفاتي ليفر والستياتوهيباتيتس بيبقى في اسباب متعدده ليها، ولكن في حاجه ايه خاصه بالنون الكحوليك، ها والالكحوليك، ان هنا هوت النون الكحوليك ستياتوهيباتيتس ايه اللي تي بيبقى اعلى من الاي اس تي، هي دي الفيتشر بتاعتها. فانا لو هوصفها دي فاتي ليفر ديزيز characterized by inflammation في الليفر with concurrent fat accumulation. mere deposition of fat في الليفر is termed steatosis. الستياتوزس دي اللي هو ايه؟ فات مترسب في الليفر زي الشكل ده. اللي انا عايز اقوله ايه؟ في الالكوهوليك ليفر ديزيز الاي اس تي هو اللي بيبقى اعلى من الاي ال تي. ليه بقى؟ الالكول بيعمل دامج ويأثر في الميتوكوندريا. الاي اس تي جاي من تو سورسز، من السيتوبلازم موجود وموجود في الميتوكوندريا. فالالكول لما بيبقى الكوهوليك ستياتوزس او فاتي ليفر، الالكول بيأثر على السيتوبلازم، بيأثر على الميتوكوندريا كمان، ففي تو سورسز هيطلعوا الاي اس تي في الالكول انديوسد ستياتوزس او فاتي ليفر. فعشان كده الاي اس تي بيبقى ايه؟ هو ايه العالي؟ هو الاعلى من الاي ال تي، يعني الاسبارتيت ترانس امينيز باختصار اعلى من الالانين ترانس امينيز. ده في الايه؟ في الالكوهوليك. جميل. لكن في النان الكوليك ليفر ديزيز العكس بيبقى موجود بقى، الاي اس تي والاي ال تي ريشيو اقل من 1، يعني الاي ال تي اكتر من الاي اس تي، الالانين ترانس امينيز اكتر من ايه؟ الاسبارتيت ترانس امينيز. وهي دي كانت الحاله هنا، فعشان كده قال ايه؟ نون الكوليك ايه؟ ستياتوزس. الحاجه اللي فيها نون الكوليك ستياتوزس اللي سبيسيفيك ليها ان الاي ال تي يبقى اعلى من الاي اس تي. الحاجه اللي هي سبيسيفيك ليها، لان لو لقينا الاي اس تي اعلى هفكر ايه؟ في الكحوليك ايه؟ ستياتوزس، اللي هي دهيت الاي اس تي اعلى من الاي ال تي، نتيجه انه جاي من تو سورسز في الالكحوليك، من قلنا السيتوبلازم والميتوكوندريا. فنرجع تاني نقول في الالكول، لو الكول هو السبب الاي اس تي بيبقى هو ايه؟ العالي. خلاص. لو نون الكحوليك ستياتوز الاي ال تي هو اللي بيبقى ايه؟ عالي.
ماشي، عشان بس ايه نحفظها دي ونركزها ايه في دماغنا. في الالكوليك الاي اس تي، في النون الكوليك اي ال تي هو اللي بيبقى عالي. البارثولين abscess presents with variety of symptoms that do not include يعني البارثولين abscess ده ممكن يجي بأعراض كثيرة، منها إيه ما عدا كل ده، منها ما عدا حاجة واحدة، يجي بإمبيرد ability to walk. طبعا بارثولين abscess ده حتة حساسة مش عارفة إيه تتحرك ولا توك. ديسبارونيا أكيد في abscess. local throbbing pain absolutely. purulent discharge مفيش بعد كده. typical كل دول بتاع بارثولين abscess. لكن برورايتس فالفا صعبه جدا، يعني اصلا لمس المنطقه اللي فيها الابسس، فيعني تقول لي برورايتس فالفا صعبه شويه. فهنا تيبيكال البارثولين ابسس، ودي ايه صوره لو بتبقى فيه ديسبارونيا ولوكال ثروبينج بين وبيورلنت ايه ديسشارج وديفيكالتي في الووكينج كمان. لكن ما فيش ايه مجال لايه برورايتس فالفا، لانه ده فيري بينفول، صعب جدا لمسه اساسا. Regarding the treatment of anaphylaxis, what is the best site for administration of intramuscular adrenaline؟ هو أضمن حاجة اللي هي فيها بلك ماس محترمة أنتع فيها الحقن على طول، اللي هي انترولاترال بارت من الثاي. هو ده التيبيكال بتاع ايه الانترولاترال بارت من الثاي دوت، اللي هي دي في الصورة وشفناها قبل كده كتير. بندي فيها الانتراماسكولار ادرينالين، او العيان بيديها لنفسه لو هو معاه الحقنه وعارف ان هو ايه ان الانافيلاكسيس اعراضها ايه، لما تبدا يلحق يدي نفسه حقنه الادرينالين في الانترولاترال بارت بتاع الايه الثاي. نشوف السؤال ده. which one of the following disorders is inherited as sex-linked recessive disorder؟ هل الثلاسيميا والايديوباثيك ثرومبوسايتوبينيا؟ طبعا احنا يعني معروفه دي كتيره جدا، الجلوكوز 6 فوسفيت ديهيدروجينيز ديفيشنسي، الفونفيليبراند ده اوتوزومال دومينانت، وبرضه الهيريديتاري سفيروسايدوز. ولكن جي 6 بي دي ديفيشنسي معروف بتيجي في البويز. ليه؟ لان هي اكس لينكد ايه ريسيسيف ديس اوردر، فهي دي جي 6 بي دي ديهيدروجينيز ديفيشنسي، دي اكس لينكد ريسيسيف ايه ديس اوردر، فمحموله على الاكس كروموزوم. عشان كده ما بتجيش في الستات، لان في اكس تانية تكاونتر بالانس السيك 1، لكن في الرجاله اكس واي، مفيش اكس اخرى تكاونتر بالانس الجينيتك ديفكت، وبالتالي بتظهر ايه دائما او غالبا، يعني بلاش دائما لان في حالات اكسبشنز كتير في الجينيتكس هنا، فبتظهر غالبا ايه في الاولاد اكتر من البنات، لان اكس مقابلها واي. لو الاكس ديزيزد مفيش اي اذر اكس ايه تعمل لها بالانس او تكاونتر بالانس الابنورماليتي. والى اللقاء مع اسئله اخرى باذن الله.